وقاري وعارف بزاف ديال الحوايج، وهو هادشي تيقرا في المدرسة بان هادشي راه ماشي مزيان، ومع ذلك تيصيفطوا لهاد السيدة تيصيفطوا ليه الفلوس. والله الا حشومه بالله. راه الاخوان هذاك راه الشركة، راه الشركة عباد الله. راه فاش كدير بحال هكا وكل تقول هاد السيدة راه تتوقع وتجيب داك الشيء صحيح، راه بحال تتقول بان الله راه ما كاينش. غادي تقول لي علاش؟ حقاش انت ما كتيقش في الله. راه الله الوحيد اللي عارف شنو مكتاب لك وشنو اللي ما مكتابش ليك، وانت كتمشي كتصيفط لها 800 درهم، 700 درهم، 200 درهم، حشومه كاع. وهذا الشيء واقع للاكثريه، غير النساء هما اللي كيتيقوا هاد الخزعبيلات. وحتى ديك ليلى عبد اللطيف تبقى تقول لكم بزاف ديال التخربيق، وهذاك التخربيق كتصدق منه حاجة ولا. دير like واسمعني مزيان. الا بغيتي تشري شي حساب نتفليكس او سبوتيفاي او شاهد وبزاف ديال الحسابات اللي كيبانوا لكم دابا في الشاشة، او باغي تطلع شي compte ديالك للانستا ولا الفيسبوك ولا التيك توك، او باغي تشحن اي لعبه في التليفون، او تشري شي compte ديال فري فاير ولا بيس ولا التيك توك ويكون واجد ويكونوا فيه المتابعين حقيقيين، فراه هادشي كامل واكثر من هادشي تيتواجد عندنا. ما عليكم الا ديروا واحد الحاجة بسيطة، هو انكم تصيفطوا لنا في هذا الواتساب اللي كيبان لكم دابا في الشاشة، ومرحبا بكم. حنا ماشي بحالنا بحال الاخرين.